السلام عليكم يا غوالي، يا رب تكونوا بألف خير. تعالوا النهارده نعمل كفتة طرية وجوسي جدا ما شاء الله. ما نشفتش في الفرن. لو بتنشف الكفتة معاكي في الفرن تعالى اقولك ازاي ما تنشفش منك، وازاي ما تكشش معاكي، وازاي تكون جوسي وطرية وحلوة قوي، وفي نفس الوقت مستوية جدا. تقدري تاكليها بعيش، تقدري تاكليها برز. سهلة وجميلة جدا، وان شاء الله تنجح معاكي واكون قدرت افدتك ان شاء الله في الفيديو ده. يلا نشوف المقادير وان شاء الله تكون سهلة عليكي. عندي نص مفروم، وعندي هنا ده بقية عيش، عندي عيش عيش اسمر عادي جدا او رغيف عيش عادي. ده توست كان عندي متبقي تقريبا تقديريا، يعني توستتين كبار وبصلتين متوسطين الحجم. انا هحط العيش على اللحمه المفرومه، وهبشر فوقها البصل بميته بحاله، مش هصفي البصل ولا اي حاجه، هحط الميه بالتفل بتاعها بكل حاجه. هو العيش دوره ان هو هيشرب الميه، هيمتص الميه دي، وانا مش هنقعه طبعا في حاجه، انا هحطه زي ما هو ناشف. هبشر البصل كله بشر ناعم، واي حته كبيره فلتت مني بشيلها طبعا. بشرت البصل. وده توم، سائل توم، يعني لو عندك توم فريش طبعا افضل. وده برضو شطه، لو عندك شطه افضل بودره يعني. انا بس هو ده توم وشطه. وهقطع شويه كزبره خضراء، مهمه جدا الكزبره الخضراء، بتديها طعم حلو قوي وريحه حلوه جدا. هقطعها كويس ناعم واحطها فوق المكونات كلها. العيش عندي هو اللي بيديها النفشه، خليها هشه وما بتكشش، وبيخليها طعمها حلو جدا ومتماسكه، بيساعدها انها تتماسك. ولا تحطي بقى ولا دقيق ولا تحطي اي حاجه ولا بيكنج باودر علشان تنفش ولا الكلام ده، ولا تحطي اي حاجه. عايزه كمان تحطيها على الشوايه الجريل الفحم، يعني هتعملي كده، اعمليها بالطريقه دي مش يعني ان شاء الله هتنجح معاكي. انا حطيت ملح وفلفل وتوابل لحمه وبس كده، وبعجنها عجن جامد جدا لحد ما تتجانس والخيوط بتاعتها تطلع كده في بعضها. انا هحطها في عصيان شيش المره دي، يعني فنقعها عصيان الشيش لاني هدخلها الفرن، فحطها في ميه عشان ما تحرقش لما تخش الفرن. بنشفها طبعا كويس عشان اللحمه ما تفكش، لما تبقى العصايه مبلوله ميه تفك مني. فبنشفه كويس جدا العصيان. وبدهن الصينيه بتاعتي زيت، لو يعني فرنك مش حامي قوي ما تدهنيش حاجه. انا بس عشان فرني حامي شويه فبدهن الصينيه زيت. هصبعها، هاخد حته صغيره جدا على ايديا واحطها في العصايه. وابططها كده عشان تكون مبططه قدامي على الصينيه، ببططها بايدي بعد ما بحطها. بس كده بجيب الحته وبجيب عصايه الشيش وبحط حته المفروم او الخليط بتاع الكفته، خليط الكفته كده، وبضغط عليه بصوابعي بالراحه وبحطه في الصينيه، وبعدين ببطط عليه بالراحه بايدي من فوق عشان ياخد الشكل اللي هو المبطط ده او المستطيل بعد كده. طبعا تقدري تحطيها كده ما تبططيهاش ولا حاجه، بس ده افضل، بيبقى شكلها حلو يعني. بعد كده بجيب ظهر السكينه واعمل لها الاشكال اللي هي بتاعه الجريل. طبعا لو تحطيها على الجريل مش تعملي حاجه، لان هي هتاخد الشكل من الجريل نفسه. انا بعملها كده عشان تاخد شكل الجريل بظهر السكينه. وبدخلها الفرن، بيبقى الفرن الفرن سخن جدا، وبس النار واطيه. اللحمه يا جماعه ما بتاخدش وقت في السوا، اللحمه مجرد ما بتشم النار بتستوي بسرعه، خصوصا المفروم الكفته والحاجات دي. ما تبالغيش انك تسيبيها في الفرن، بسيبها ما فيش، ما بتكملش حاجه طالما الفرن انا مسخناه قبلها قوي. وبدخلها الفرن بيبقى في الرف اللي في النص، والنار بتكون واطيه جدا. لو فرنك حامي ما تشغليش الشوايه، ولو فرنك مش حامي شغلي فوق وتحت عليها 5 دقايق بتكون الكفته خلصانه. ما تسيبهاش كتير في الفرن عشان ما تنشفش. انا هشوي معاها شويه خضار، بتنجان وطماطم وفلفل واي حاجه انت حباها، ودي يعني ايه، دي حاجه اختياري يعني. حابه تعمليها براحتك. وانا بقى هعمل شويه سلطه بصل وخيار يعني خضار العادي يعني. بعمله كده بقطعه يعني. ممكن تستكفي بس إنِّك تعملي بس الطحينة جنبها وخلاص. إحنا بنحب جنبها السلطة أوي، بتبقى حلوة، السلطة بالبصل بتبقى جميلة أوي. هاقطّع شوية خس معاها كمان.
وهتبلها بقى ملح وفلفل بابريكا، واحط ليمون واحط خل واحط زيت زيتون. اللي هي السلطه العاديه بتاعتنا يعني يا جماعه. انا ما حطيتش طبعا على السلطه طماطم لان انا شويه طماطم في الفرن، وهعملها في الساندوتش زي ما انتوا هتشوفوا ان شاء الله دلوقتي. بس كده خلصنا السلطه بتاعتنا. تقدري تاكلي الكفته جنب رز عادي جدا، وتقدري تاكليها جنب عيش. الكفته طلعت اهي ما شاء الله. شوفوا ما شاء الله. هي طبعا انا ما حطيتش اي دهون، لان الدهون كمان من الحاجات اللي بتخليها تفك كسرتها، او ان هي تكش منك. هي اصلا الكفته نفسها فيها نسبه دهون، اللحمه فيها نسبه دهون، احنا بنجيبها من عند الجزار فيها نسبه دهون، ما تبالغيش قوي يعني فيها. انا بقى هعمل في جزء عايز سندوتشات وفي جزء عايز رز، بالاتنين احلى، وانا بستطعمها طبعا بالعيش. نعمل كده ساندوتش مع بعض مع طحينة، سلطة وعيش وكفتة مع الطحينة. نحط بقى طماطم مشوية، نحط فلفل مشوي. تحفة. سندوتش تحفة جدا. وده على حسب انت رغبتك، انت عايز تاكليها جنب الرز، طعمها حلو برضو زي الفل. الهدف ان الكفتة طلعت جميلة وجوسي جدا، وهتحبيها، ومن الحاجات السهلة، واكلة ما بتاخدش وقت خالص، في ثواني بتكون خلصانة يعني، حتى تحضيرها ما بياخدش وقت كله. انا هافرّغ البتنجان كده، طبعًا هو البتنجان سخن جدًا لسه طالع من الفرن يعني، هافرّغه كده واقطّعه بالسكينة، واروح جاية مفرّغاه من الجلد بتاع البتنجان يعني. الشغل والحاجة سخنة بتبقى صعبة جدًا بس إحنا كنا طبعًا بنكون مستعجلين، أو أنا اللي باكون مستعجلة طبعًا، الكل بيكون منتظر. بانزّل كده، واللي ما نزلش ده أنا باجيبه تاني بس لمّا بيبرد شوية عشان ما أذيش نفسي. بعد كده باحط طحينة بقى، باقطّع الفلفل والطماطم عليه. حابة تحطّي بصل بيبقى طعمه تحفة بالبصل، وفصّين توم، بيبقى حاجة جميلة جدًا يعني. البتنجان لوحده طعمه حكاية يا جماعة، أكلة لوحده. أنا من مُحبّي البتنجان جدًا، أكلة لذيذة وحلوة وتقدري تعمليها بكذا طريقة. عايزة أقول لكم إن الكفتة لحد تاني يوم الكفتة طرية وحلوة جدًا، ولا نشفت ولا أي حاجة، مجرد ما بتسخّنيها شوية في الميكروويف خلاص بترجع تاني الطراوة بتاعتها كأنها طالعة من الفرن. أنا رشيت شوية كزبرة على البتنجان كمان. تقدري تحطّي شطة، تقدري تحطّي اللي أنتِ عايزاه، ليمون. أتمنى تكون الوصفة عجبتكم، وأتمنى أكون أفدتكم بمعلومات تستفادوا منها. ولو عجبتكم الوصفة لايك وشير للفيديو، وإن شاء الله نشوفكم في وصفة جديدة يا حبايبي. السلام عليكم ورحمة الله.